هبه، هم تعرضتي فد يوم الموقف صعب، موقف حرج، موقف خلاش تبكين؟ أنا أكثر موقف أذاني، أنا صار لي 10 سنوات متزوجة، إيه. الله يحفظك. 10 سنوات متزوجة، أكثر موقف أذاني خيانة زوجي إلي، بعدني وياه. يعني عايشه وياه؟ عايشة وياه، وافتح تليفونه وعادي دا يخوني ودا يحكي وياها. زين، شلون اكتشفتي الخيانه؟ من خلال التليفون؟ اي، من التليفون. يعني رسائل؟ اي، رسائل، صور، طلعات سوا، حتى البيت جايبها واني طالعة. حتى اليوم الصبح اني فتحت تليفونه لقيته يحكي وياها ويطلع وياها، البارحة كان يمها. اي، والمشكلة هي متزوجة. متزوجه؟ ايه، متزوجة، ايه. يابا. ايه، اني باقية الخاطر جهالي. حبيبي. ايه، ما اريد اذيهم، بس اريد الله يعوضني بيهم. ما اريد اقول له بس حسبي الله ونعم الوكيل على اللي دا يصير بي والاذيه اللي اني دا اشوفها من عنده. يعني اكثر شيء ياذي الانسان هي الخيانه.